السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو تحديث من داخل حسابي في ميرش باي أمازون. مبيعاتي تظهر أمامك لهذا الأسبوع، مبيعات جدا جيدة. ما زلت في المستوى 10 ولم أتحصل على الترقية بعد. لا أعلم هل هو بطء في نظام الترقيات لدى أمازون أم هناك بعض التحديثات الجديدة. أقوم بإضافة منتجاتي أو تصاميمي في منافذ إيفرجرين، لا أقوم باتباع أي ترند أو ما شابه. الأسعار منخفضة، وأبتعد كثيرا جدا عن مشاكل حقوق الطبع والنشر. تأكد جدا من قبل إضافتك لأي تصميم من هذا الأمر. سأوافيكم بأي تحديثات جديدة على قناتي، وأتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم.